السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، كنتمنى تكونوا على خير. هاد لا فيديو هادي غادي نخدم معكم درس جديد اللي هو درس مهم جدا. العنوان ديالو دوموندي اكسبتي ريفوزي اون اوتوريزاسيون، يعني كيفاش تطلبوا الاذن او تقبلوا طلب شي حد او ترفضوه. هاد الدرس هذا هو تكميله للدرس اللي فات، لان الدرس اللي فات اللي خدمت معكم لا ليتر دو دوموند اوتوريزاسيون هي رساله طلب الاذن. دونك انا عطيتكم مناش كتكون هاد الرساله هذه، وهذا كتحط في الامتحان. مثلا في الامتحان الاول يقدر يعطيكم هكا مثلا رساله ويقول لك سمي لي الاجزاء ديال كل بلاصه هذه. دونك راجعوا على فيديو مزيان، راه هذا هما من الامتحان هكا كيتحط ويعطيكم اسئله بحال هاد الاسئله اللي جاوبنا عليهم هنايا. دونك حاولوا ترجعوا على فيديو مزيان. اما بالنسبه لهذا الدرس هذا، دونك انا ما وريتكمش مثلا كيفاش بالضبط غنكتب رساله، ولكن عطيتكم الاجزاء ديالها. حق دابا هاد لي زيكسبريسيون هادو اللي كاينين عندكم هنايا غادي يساعدوكم مثلا تطلبوا الاذن باش ديروا شي حاجه على شكل رساله. دونك هنايا هادو غير دي زيكسبريسيون، غير تعابير غادي تحفظوهم، تحاولوا انكم تحفظوهم مزيان وكنستخدموهم حتى في الشفوي. يعني مثلا تطلبوا الاذن من الاب ولا الاخ ولا اي شخص، ضروري تحتاجوا بعض التعابير يعني ديال الادب، لا بوليتيس. يعني ملي كتطلبوا شي حاجه باغيينها من شي واحد كبر منكم ولا شي واحد المهم اكثر منكم في شي حاجه، المهم كتطلبوها بواحد الاسلوب راقي ويكون فيه شويه ديال لا بوليتيس. داكوغ. دونك دوموندي اكسبتي ريفوزي ان اوتوريزاسيون. دونك هنا داير لكم واحد بتي ديالوغ، d'accord, une petite conversation ici entre une cliente et un gérant de la pâtisserie. غادي تلاحظوا انها كيفاش ديك لا كليونط كتطلب الاذن وكيفاش الاخر كيجاوبها. وهاد جو كومبرون غادي نحاولوا نجاوبوا على هاد الاخر هاد بتي ديالوغ باش نفهموا اكثر الدرس ديالنا. وجو ريتيان غادي تشوفوا لي زيكسبريسيون اللي كنستخدموهم pour demander, pour accorder une demande ou là pour refuser une demande. داكوغ. هنا غنخدم معكم كما العاده جو مونطرين اي جو ديفلوب اي جو ريانفيستي. اهم هذا الشيء هذا كله، هذا الدرس هذا كله غادي يفيدكم باش تكتبوا واحد الرساله لتر دو دوموند دوتوريزاسيون في الامتحان. غيتعطي لكم ليكسبريسيون ايكريت مثلا، غيتعطي لكم بحال هكا السوجي هكا انكم تكتبوا دوموند دوتوريزاسيون ماشي الموضوع. وبطبيعه الحال ملي غادي تجي تكتبوا ان دوموند ضروري غترجعوا لهاد الدروس بجوج، لهاد الدرس هذا اللي غنشرح لكم دابا وللدرس اللي فات. يعني غادي تعرفوا ديروا لا ستركتور، البنيه ديال الرساله، فين غتكتب سميتك، فين غتكتب سميت ديال الشخص اللي غتطلب منه الاذن، فين غتكتب التاريخ والمكان، فين غتكتب لوجي شنو، وفي لوكور كيفاش غنكتبوه. ضروري غنعتمدوا عاوتاني على هذا. لان هذا الدرس هذا جد مهم باش نقدروا نشوفوا الدرس الاخر اللي يتابعوا اللي هو لتر دو دوموند دوتوريزاسيون. الوغ كنتمنى انكم تفهموا هادشي اللي كندير معكم. اذا على بركه الله نقرا لكم ديالكم ونشرح لكم كما العاده. نتمنى يكون يعني واضح. لا كليونت: puis-je prendre un chocolat? Le gérant de la pâtisserie: oui, vous pouvez le prendre. La cliente: merci beaucoup. La gérante de la pâtisserie: vous pouvez prendre le chocolat que vous voulez. La cliente: c'est gentil à vous. La cliente هي الزبونه، مشات للباتيسري وقالت لهداك الشخص اللي كاين في الباتيسري، يعني ديك السيده اللي في الباتيسري: puis je prendre un chocolat؟ واش نقدر ناخذ شوكولا؟ قالت لها هذيك السيده اللي مكلفه تما: oui, vous pouvez le prendre. نعم تقدري تاخذيه. لا كليونت: ميرسي بوكو، شكرا جزيلا. دونك شوفوا بيجي واش نقدر، ما جاتش ودات، يعني هنا طلبت الاذن ولا لا جيرون دو باتيسري قالت لها وي فو بوفي، تقدري. الوغ لا كليونت جاوبتها ملي قالت لها وي، قالت لها ميرسي بوكو. لا جيرون دو لا باتيسري: فو بوفي بروندر لو شوكولا كو فو فولي، تقدري تاخدي الشوكولا اللي بغيتي. دونك شوف غير حيت يعني مثلا بالادب يعني قدرت ان الاخرى تعطيها الحريه في الاختيار في لو شوا اللي بغات هي. لا كليونت: سي جونتي افو، يعني هذا من لطفك. الوغ اذا on va répondre sur ces petites questions. Que demande la cliente et comment le demande-t-elle? ماذا طلبت الزبونة وكيف طلبت طلبها؟ دونك ما غنكتبش تما لان هذا كتاب قديم، غادي نحاول نجاوب انا في
في ورقتي. que demande la cliente. شنو طلبت la cliente. La cliente demande de prendre. طلبت أنها de prendre un chocolat. demande طلبت أنها تأخذ chocolat. de prendre un chocolat. d'accord. هنا قال لك comment le demande-t-elle. كيفاش طلبت الطلب ديالها. il le demande. طلبته. il le demande poliment. poliment. طلبته بأدب. poliment يعني avec politesse. تقدروا ديروا poliment تقدروا ديروا avec politesse. d'accord. deuxième question. que lui répond la personne du magasin. شنو جاوبت هذاك الشخص اللي كاين في المغازان اللي كاين في الباتيسري اللي هنايا. هنايا ما كيبانليش هنا. نحاول نشوف. que lui répond la personne du magasin. différentes façons en te servant du tableau de je retiens. on propose اقترح مجموعة من الطرق اللي على حسب الأجوبة اللي ممكن تجاوبهم بها اللي كان ممكن تجاوبهم بها. كيف جاوبتها. il lui répond oui vous pouvez le prendre. هكا جاوبتها. que lui répond la personne du magasin. il lui répond vous pouvez le prendre. شي هكا جاوبتها. la personne du magasin ou la gérante de la pâtisserie. soit la personne du magasin soit la gérante de la pâtisserie هي نفسها. la personne du magasin accepte قبلت accepte la demande قبلت la demande accepte la demande de la cliente. قبلت طلب ديال الزبونة. on lui répond بجوابها. أن جاوبتها قالت لها oui vous pouvez le prendre. تقدر تاخذو. تقدري يعني تاخذها مثلا. هكا جاوبتها. دونك هنا قال لك من بعد قال لك بروبوز اقترح تنتبع الاجوبه اللي ممكن تجاوبهم مثلا هذيك لا جيرونت. مثلا قالت لك عافاك عطيني الشوكولاته تقدر تقول لها تقدر تقول لا. ولكن احنا غادي ناخذوا بعض المقترحات اللي كاينين نيت هنا في جورتيا. اكسبريسيون يعني هي اللي غتجاوب يعني ماشي غتطلب. الا كانت غتجاوب ما غناخذوش لي زيكسبريسيون بور دوموندي ديال الطلب. لا غناخذوا دي زيكسبريسيون بور اكوردي. يعني تقول لها مثلا pourquoi pas. هاد الجواب تقدر تقول لها pourquoi pas je veux bien j'accepte avec plaisir avec grand plaisir tenez par exemple c'est une bonne idée super pas de problème. يعني كاين بزاف طرق باش انكم تجاوبوا. استغفر الله. دوك انا ما كفاتنيش البلاصه فين نكتب. هنا غادي نكمل لكم هنا. تقول لها par exemple pourquoi pas ولا تقدر تقول لها je veux bien ولا مثلا تقدر تقول لها j'accepte. داكوغ ايتترا. يعني بزاف ديال الطرق باش انكم تقدروا تجاوبوا. 3 la personne du magasin refuse. مثلا هذاك الشخص اللي كان في المغازان رفضات. que
que peut-elle répondre شنو هو الجواب الا رفضت مثلا انها تاخذ ديك السيده الشوكولا شنو غتجاوبها شنو غتقول لها من حقها ترفض يعني ماشي عيب الا رفضت ولكن شنو ممكن تقول لها الا رفضت pour refuser les expressions pour refuser une autorisation هما هادو je suis désolée je ne peux pas ce n'est pas possible je ne peux pas accepter ça j'ai le regret de je suis dans le regret de d'accord je regrette c'est impossible c'est interdit c'est hors question il y a beaucoup d'expressions pour exprimer le refus d'accord donc pour refuser il peut lui dire c'est impossible تقول لها مثلا لا يمكن c'est impossible بحال هكا تجري عليها ولكن المهم حنا نجاوب على قد السؤال c'est impossible مثلا غادي تقول لها مثلا او لا ماشي ضروري ماشي هادشي كله غير وحده في هادو غير وحده في هادو اللي غنكتب لكم راه مكتوبين عندكم في جوغتيان مثلا تقول لها je ne peux pas je ne peux pas par exemple là تقول لها je suis désolée سمحي لي مثلا je suis désolée حيت هذيك المره اللي كتهضر معاها غنزيدوا لها etc donc beaucoup de réponses اسمح لي الصوت ديال الكلب دونك هنا مثلا قال لك نوع بزاف عطي بزاف ديال لي زيكسبرسيون وبالاعتماد على هاد لا روبريك ديال جو روتيان يعني داكشي اللي قلت لكم خذوا هاد التعابير هاد مثلا تقول لها excusez-moi je ne peux pas c'est impossible de prendre le chocolat par exemple ممكن تقول لي je suis désolée vous ne pouvez pas prendre donc il y a des raisons مثلا تقدر تعطيها شي سبب تقول لها علاش باسكو il est vendu باسكو شي حاجه فيه مثلا ما نعرف شنو الاجوبه ممكن تعطيها هذا هو ندوزو للجغرافيا باش تفهموا اكثر donc complète par les mots suivants demande d'autorisation expression يعني طلب الاذن وتعابير il existe différentes يوجد مجموعه يعني مختلفه différentes quoi différentes expressions donc tu vois non expression différentes expressions يعني تعابير مختلفه pour demander باش نطلبوا ولا accepter ولا refuser refuser quoi refuser une demande d'autorisation d'accord هي اللي غنكتبها ما نكتبها انا pour refuser une demande ou accepter une demande d'autorisation donc يعني كاين بزاف ديال التعابير يعني نقدر ندير بزاف التعابير باش انني نطلب واحد الطلب اولا نرفضو اولا نقبلو كاينين بزاف داكوغ اذا من بينهم يعني من بين لي زيكسبرسيون اللي كاينين بيناتهم هادو اللي عندكم هنا في الطابله ماشي كلهم ماشي هادشي كلشي كاين يعني هنا غير البعض عطاكم غير البعض ولكن اللي مستخدم بزاف بحال دابا مثلا expression pour demander une autorisation التعابير اللي كنعبروا بها على طلب الاذن غناخذوا كاينين هنايا permettez-moi de ائذن لي بي je vous demande de bien vouloir اطلب منك انك تبغي m'autoriser de bien vouloir انك تسمح لي puis-je avoir votre autorisation واش ممكن نحصل على الاذن ديالك ولا ديالكي ولا est-il permis de هل هو مرخص بانني ندير est-il autorisé de هل مسموح انني ندير دونك هاد لي زيكسبرسيون كاين بعد هنا مثلا si je me permets d'accord si je me permets si je me permets d'accord puis-je كذلك هي هل استطيع puis-je شي حاجه وديروا علامات استفهام كاين كذلك je peux واش نقدر je peux دونك هادو يعني تعابير باش كطلبوا الاذن بطبيعه الحال من افضل الامور انك مثلا بغيتي شي حاجه ما تبززش على هذاك الشخص
اللي غيدير لك مثلا داك اللي غينفذ لك الطلب ديالك او اللي غيعاونك في الطلب ديالك ما تبززش عليه، حاول انك تطلب منه الاذن وبطريقه لبقه، فهذا غادي يساعدك انت وغيساعدو حتى هو انه يتقبل الموضوع ديالك ويفكر فيه. بحق انك مثلا بغيت ديك الحاجه وبغيتها بشكل ملح مثلا، كون على يقين راه ما غاديش يديها حتى فيك، يقدر ما يديهاش فيك، يقدر ما يبغيش يدلك بداك الطلب، وحتى الا يدلك ما غيديرلكش ديك الطلب كيف بغيتي نتايا. المهم خص يكون الاسلوب ديالكم زوين باش انكم تقدروا تحصلوا على الطلب ديالكم. expression pour accorder une autorisation، مثلا طلب منك شي واحد شي حاجه مثلا، اذا وقبلتي الطلب ديالو، شنو غادي تقول له؟ باش غتجاوبو؟ غتقول له pourquoi pas مثلا، علاش لا، جو فو بيان، بغيت، جاكسبت، غنتقبل الفكره، داكور حتى هي، داكور، اجل، فولونتي، بكل سرور، باغ اكزومبل، فولونتي، formidable، super، formidable، اغنيه ديال formidable ديال ستروما. مثلا تقبلتي الفكره ديال شي حاجه، اولا مثلا شي واحد طلب منك الفعل مثلا، باغ اكزومبل ماما طلبات منك ديري شي شغل، عباك بغيتي اسكو tu مثلا tu peux faire quelque chose par exemple، تقولها d'accord maman avec plaisir formidable pourquoi pas je veux bien d'accord بحال هكا. expression pour refuser une autorisation، مثلا طلب منك شي واحد الطلب ولكن انت كترفض داك الطلب، رفضتيه، كيفاش غترفضو؟ بالهضره تقول له جو سوي ديزولي، ولكن كترفضو واحد الاسلوب اللي يكون شويه مقبول. جو سوي ديزولي مثلا هنايا بطريقه مقبوله، الا كنت يعني انا متاسف مثلا، مستحيل انك تقبل ديك الطلب، غتقول له سي امبوسيبل، يستحيل، يستحيل، سي امبوسيبل، impossible، d'accord، je ne peux pas، لا استطيع، ce n'est pas possible، لا يمكن، je regrette، اعتذر، d'accord، je regrette، اعتذر، je ne peux pas accepter ça، لا استطيع تقبل ذلك، c'est hors de question، هذا يعني ما تعاودش تسولني ديك السؤال، c'est hors de question، c'est hors de question، d'accord، j'ai le regret de، je suis dans le regret de. دونك هاد لي زيكسبرسيون هادو حفظوهم مزيان، راه غيتحطوا لكم في الامتحان، انا علمتكم وما على الرسول الا البلاغ، اذا حاولوا انكم تعقلوا على هاد لي زيكسبرسيون، d'accord. Donc je m'entraîne souligne les expressions utilisées pour demander une autorisation dans les phrases suivantes. Donc هنا عندنا دي فراز حنا غير غنسطروا على التعابير اللي كيبينوا على طلب الاذن فيهم. Excusez-moi monsieur، est-il permis de se garer ici؟ اعتذر سيدي، هل مسموح انني يعني se garer ici يعني نحط الطوموبيله ديالي مثلا هنا، ولا بيكالا ولا موتور اللي بغيتو. هنا est-il permis de، دونك هذه هي est-il permis de، هل مسموح ب، داكوغ. ملي كيكون سؤال ضروري كنديرو لا فيرسيون سوجي، سوا كنديرو لا إلي بيرمي، ممكن حتى ديرو إلي بيرمي دو، واخا ما ديروش لا فيرسيون ما كتحطوا لو بوين دانتيروغاسيون pour exprimer votre demande aussi. Pardon, vous permettez que je partage votre table؟ pardon استسمح، vous permettez que je partage votre table، يعني مثلا واش كتسمحوا انني نشارككم الطاوله ديالكم؟ مثلا مشيتي شي بيفات باغ اكزومبل، شي قهوه، شي بلاصه مثلا، وما لقيتيش طبله فين تجلس، دونك كطلب الاذن من شي واحد، او لا مثلا في شي ريستورا ولا باغ اكزومبل ما نعرف على حسب الظروف. دونك vous permettez que، vous permettez que، donc هذه هي l'expression. Bonjour mademoiselle،
Puis-je recevoir un ami dans ma chambre, s'il vous plaît? C'est le numéro 14. المهم صباح الخير آنستي. puis je هذه هي l'expression. هل أستطيع. puis je le verbe pouvoir. puis je recevoir un ami. واش ممكن نستقبل واحد الصديق في البيت في الغرفة ديال دونك هاد السيد هذا جالس في الهوتيل وكيطلب الإذن من هذاك السيدة اللي كاينة تمايا في الهوتيل مكلفة واش يقدر يستقبل زائر عنده. Monsieur le directeur, pourriez-vous m'accorder l'autorisation de faire un reportage sur votre établissement؟ مثلا سيدي المدير واش تقدر تقبل انني تعطيني الاذن ندير ريبورتاج على الاداره ديالك على المدرسه ديالك. هذه هي l'expression pourriez-vous m'accorder l'autorisation de pourriez-vous m'accorder l'autorisation de. دونك هادشي كيتبدل. هادو ديال طلب الاذن كيبقاو كنحفظوهم. à ton avis comment peut-on justifier le choix de ces outils؟ حسب رأيك comment peut-on كيف نستطيع أننا نشرحوا هذا مثلا الاختيار ديال هاد الأمور هذه. دونك بغض النظر على الأمور اللي كتطلب هنا دون لي زيكسبرسيون هادو اللي صدرت عليهم عقلوا عليهم. داكوغ جيسبر انكم تكونوا فهمتوا بلا ما نزيد نطول عليكم لا فيديو. كنكمل لكم فيديو واحد اخر ان شاء الله. هذه ديال جو ديفلوب جو ريانفيستي اي جو ميفالي اوسي. وكنتمنى ان هادشي يكون في المتناول ديالكم انكم فهمتوه. جيسبر بيان. وما تبخلوش بالتشجيع ديال القناه كليكوا على جيم اشاك فوا وفعلوا الجرس اللي ما اشتركش اللي مازال ما اشتركش يشترك ويفعل الجرس باش يبقى يوصل الجديد ان شاء الله. بون كوراج et à bientôt.